لحاملي البطاقات وزارة التموين تعلن عن طرح سلع مخفضة وقيمتها أقل من 10 جنيهات. وزارة التموين والتجارة الداخلية طرحت منذ قليل سلع تموينية للمواطنين عن شهر إبريل، وجاءت هذه السلع بأقل من 10 جنيهات للسلعة الواحدة، والتي سيستفيد منها 64 مليون مواطن وهم من حاملي بطاقات التموين، والتي تصرف شهريا بأسعار مخفضة، حيث تم طرح هذه السلع بأسعار مخفضة وجاءت أسعارها كالتالي: سعر كيلو السكر السايب وصل إلى 10 جنيهات، 1 كيلو من الأرز وصل إلى 8 جنيهات، 1 مكرونة 500 جرام وصل بسعر 5 جنيهات، عبوة الفول سعة 500 جرام وصل سعرها إلى 7.5 جنيه، عبوة شاي 40 جرام وصل سعرها إلى 3 جنيهات، عبوة صلصة 300 جرام وصل سعرها إلى 4.75 قرشا، عبوة خل 5% سعة 900 مللي وصلت بسعر 4.25 قرش، عبوة بسكويت تمور وأنواع أخرى وصلت بسعر 3 جنيهات، 125 جرام وصل سعره إلى 5.5 جنيه. قرار بحذف أي مواطن داخل البطاقات التموينية يتخطى راتبه إلى 9600 جنيه. وفي سياق متصل، كان قد أعلن الدكتور علي المصلحي وزير التموين والتجارة الداخلية عن حذف أي مواطن داخل البطاقة التموينية قد يتخطى راتبه مبلغ 9600 جنيه. ومن المنتظر أيضا بأن تفعل الوزارة القانون الجديد والذي سيكون بحذف المواطنين من حاملي البطاقات التموينية والذين لم يذهبوا قبل يوم 25 مارس الماضي لتقديم بيانات الدخل لهم، وخاصة بعد إبلاغهم في رسائل نصية على البون الخاص بالخبز. ونشكركم على حسن استماعكم، ولكم منا كل التحية والتقدير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.